السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلب ام سوزي الغاليين، عاملين ايه النهارده يا حبايب قلب؟ ايه، لقيت الجو حلو يا حبايبي، قلت بقى اطلعي يا بنتي يا ام سوزي بقى لم السجاد. خدت السجاده بتاعت اوضه النوم، والسجاده بتاعت اوضه البنات، والسجاده اللي انا مفرشه في المطبخ يا حبايب قلبي. قلت اطلع بقى ايه اغسلهم بقى، وايه في الجو الحلو ده يا حبايبي، والشمسيه الحلوه دي ينشفوا بقى وننزلهم نفرشهم برضه. متنسوش بقى باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. احنا بنصدق يا جماعه نلاقي ايه الجو يكون شمس كده وحلو، نعمل اي مصلحه نغسل هدوم، نغسل السجاد، نعمل اي حاجه. عارفين بقى الهرس كتير مع العيال، يعني بيهرسوا كتير يا حبايب قلبي، فايه وسخوا السجادتين منهم على ابيض، اصلا فيهم ابيض فبتوسخوا بسرعه. قلت بقى اطلع امسكهم اغسلهم كده غسله حلوه وانشرهم معاكم يا حبايبي. برضه الثانيه كده. فرش طماط يا حبايبي وماليه الطبق. قلت بقى ايه ندعي جايبه هي لو بعد ما اخلص برضه اغسل كم الهدوم ده بعد ما اخلص غسيل السجاد. بس ايه مش هغسله معاكم لان عشان ما اطولش معاكم برضه الفيديو. نملى بقى بالطبق كده ونغرق ايه السجاد بتاعنا عشان نعرف ننام. والبوكسي بقى المسحوق المفضل بتاع ام سوزي ارش عليهم كده. وبالفرشه بقى وهدعك واحده واحده كده يا حبيبتي. وبغسلهم يا حبايب قلبي بخليهم فله والله العظيم كانهم بغسلهم في المغسله والله العظيم. بنضف كده وبمسك الابيض اللي هو فيهم ده بدعكه تحت حلوه كده بيرجع ابيض زي الفل. صورونا كده وشاهدوا لنا الفيديوهات يا جماعه، وشاهدوا وخشوا على القناه الثانيه بتاعت روتينات الملكه سوزي يا حبايب قلب، نوروني فيها وشرفوني كده، وشاهدوا الفيديوهات وعلوا لنا المشاهدات كده عشان القناه توصل بيكم. احنا وصلنا بربنا ثم بكم حبايب قلب، انتوا اللي منوريني وانتوا اللي مشرفيني في القناه، والبركه في ربنا ثم بكم حبايب قلب. بشكر كل اللي بيدخل ويكتب لي تعليقات حلوه، التعليقات الجميله بتاعتكم منورانا ومشرفانا، وبرد على كل التعليقات. جيب شويه ميه تعملي مش ميه مع كده.
بصي بقى عشان اشطف بيها يعني. لكن يا جماعه مش محتاجه غسله حلوه حته حته، ولا رحت عدت عليها برضه تاني. خليتها زي الفل. نغسل بقى بتاعت التانيه. شويه ميه هنا بتاعت الايه الحرف بتاع السكه ده. حبايب قلبي رعدتهم الاتنين، خليتهم زي الفل. هبدأ بقى ايه اشيلهم عشان اشطفهم يا حبايب قلبي. في الطبق كده عشان نشطف شطه كويسه. عليهم برضو الحنفيه كده عشان برضو يتشطفوا كمان شطفه حلوه. نزل منهم الصابون كله في الطبق وبشطفهم برضو تحت الحنفيه كده يا حبايبي. هجيب بقى الصينيه كده من ديت وهطلعهم بقى ايه الصف.
رايكم بقى في الجمال والحلاوه دي؟ شايفين السجاده راحت بيضه وجميله ازاي؟ زي الفل، احسن من غسيل المغسله. هشوف بقى التانية. طلعها كده من الميه من الصابون كده يا حبايبي. برضو عليها الحنفيه كده تشوفوا شكلها كويسه برضو. طلع لها الطبق عشان تتشطف شطفه كويسه على قبل ما ايه هفرد بقى التانيين. احط عليهم ميه ايه يا حبايبي برضه يبوشوا كده عشان يدعكوا. هجيب بقى السجاده ديت بقى عشان تتشطف اهيت. رايكم بقى في غسيل السجاد ده؟ حاجه جميله يا حبايب قلبي. الصفوا بقى وامسكهم برضو على السور وافردهم بقى ايه ينشفوا. ابل بقى السجادتين دولت عشان ادعكم حبايبي. بقى الميه ديت واحط لهم ميه نضيفه عشان اشطف فيها. تعبت بصراحه. هغسل كده انا ايه وانا مغطيه كده احسن. بس بصراحه يا جماعه انا بحب النظافه واحب اغسل السجاده، ما بحبوش يتوسخ كتير، يعني بشيله على طول وبغسله. بحب النظافه كده واحب في حاجه نظيفه، ما احبش الحاجه ايه تغيب. يعني في ناس بتغيب طول الشتاء حتى السجاد، انا مش كده بقى. انا احب اغسل السجاد بتاعي على طول على طول. ايدي في الحاجه في التنظيف في كل حاجه، وانتوا عارفين بقى تنظيف ام سوزي. رايكم بقى يا جماعه خليتهم زي الفل، شايفين راحوا كل يا حبايب قلبي. ابدا بقى ايه الم كده واشطف. اشطفهم بقى انا حبايب قلبي. وما خدش معايا نص ساعه وخليتهم زي الفل. اسيبهم بقى لما يصفوا من الميه خالص، والصبح بقى ايه افردهم على السور كده. متنسوش بقى باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا الجديد. يلا سلام يا حبايبي.